فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما وعملا نافعين صالحين يا عفو يا كريم. أما بعد، أيها الإخوة معاشر طلاب العلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المجلس الأول في مدارسة والتعليق على متن العقيدة الطحاوية لأبي جعفر أحمد بن سلامة الطحاوي، نسبة إلى طحا في مصر الوراق، في عقيدته المشهورة عند العلماء والمتلقاة بالقبول في جملتها. وقبل التدارس فيها فإني ألفت الانتباه الكريم إلى أصل مهم وأصل شريف ما زال أهل العلم يبدأون به ويكررونه في مجالس العلم، وهو أمر النية في تجريدها وإخلاصها لله عز وجل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فيكون مرادك في العلم وجه الله وثوابه والدار الآخرة. ولقد سئل الإمام أحمد عن هذا الأصل في كيف أن يكون العلم لله، قال: تنوي بالعلم رفع الجهل عن نفسك ورفعه عن غيرك، قربة وعبودية لله سبحانه وتعالى. والعبادة تحتاج إلى النوايا، والعلم أطول العبادات، فافتقر إلى مراجعة النية واستشعارها وتحقيقها مرة بعد مرة. الأمر الثاني وهو أن الدراسة في هذا المتن تعليقا على ما يسمح به الوقت ويعين الله عز وجل قبل ذلك عليه، وإلا فهذا المتن شرح بالشروح الطويلة، والذي ليس هذا المقام في هذه المجالس الستة لاستيعابه، فيكون على جهة التعليق اليسير الذي يوضح المقصود ويدلل عليه، وإشارة إلى أشهر المخالفات فيه. المسألة الثالثة التي أوصي نفسي وإخواني بها في حفظ هذا المتن، ينفعك الله به في طريقك العلمي، وينفعك الله به أيضا في اعتقادك، وهذا ما يبقى في طالب العلم هو ما حفظه، أما ما قرأه فما أسرع ما يتجاوزه وينساه. فنبدأ ونرجو أن القارئ حافظ المتن. عساك غيبته، نسأل الله ذلك. يلا اقرأ من حفظك، أو صعب؟ لا، لعله الأضبط يا شيخ نقرأ من المتن. نقرأ من المتن يا شيخ، أضبط يا شيخ. طيب، في أحد حفظ المتن يا أخواني؟ نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء يعجزه ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام، حي لا يموت قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة باعث بلا مشقة مميت بلا مخافة، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، كما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. هذا ينفعكم يا أخواني، حفظه ينفعكم، واجعل بعد كل درس تحفظ ما مرت عليه حتى يبقى لك المحفوظ ويربط لك المفهوم. سم بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا ونبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: هذا ذكر بيان اعتقاد أهل السنة والجماعة
على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رحمة الله عليهم أجمعين. ما عندك أجمعين؟ لا. رحمة الله عليهم أجمعين وما يعتقدونه في أصول الدين. ما يبقى عندك ذي؟ ليست عندنا. يقول الماتن والناسخ: بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبو جعفر الطحاوي، وهو أبو جعفر أحمد بن محمد بن سلامة الوراق الطحاوي المصري من أصحاب الإمام أبي حنيفة، أي من أتباع مذهبه: هذا ذكر بياني، يعني هذا ما أذكره في هذه الكلمات بيان لمذهب عقيدة أهل السنة والجماعة. عقيدة أهل السنة والجماعة هي التي ينجو من آمن بها، ينجو في الدنيا من الهلكة والضلال، وينجو في الآخرة من العذاب والنيران. وأهل السنة والجماعة هي الفرقة الناجية، كما دل عليه حديث الافتراق، وكما دلت عليه النصوص بقوله عليه الصلاة والسلام حديث ابن مسعود: خط النبي لنا خطا مستقيما، خط عن جنباته خطوطا، وقال: هذا صراط الله، وهذه سبل، على كل سبيل منها الشيطان يدعو إليه، من أجابهم إليه قذفوه في النار. وأهل السنة والجماعة هذا لقب ووصف ليس اسما. الاسم الشرعي هو الإسلام، كما في آخر آية سورة الحج: هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. وأما السنة والجماعة فوصف. السنة لأن الجماعة الفرقة الناجية من كانت على مثل ما عليه النبي عليه الصلاة والسلام، وهذه هي السنة، من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. والجماعة لاجتماعهم عليها، لأنه قال في الرواية الأخرى: هم السواد الأعظم، وفي رواية ثالثة: هم الجماعة. فجاء هذان الوصفان، وصف السنة والجماعة. هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب الإمام أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وهو أحد الأئمة الأربعة الكبار المتبوعة مذاهبهم، ويلقبونه بالإمام الأعظم لأنه أسنهم وأقدمهم، وقد توفي رحمه الله في سنة 150، وهو معدود من صغار التابعين أو من كبار أتباع التابعين. وأبي يعقوب يوسف ابن إبراهيم الأنصاري، هذا رئيس القضاة، وقد قدمه ورأسه الخليفة هارون الرشيد، فجعله رئيس القضاة. يمركم في بعض التراجم يسمونه قاضي القضاة، وهذه اللفظة لا تليق، لأن قاضي القضاة وملك الملوك هو الله. إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك، لا مالك إلا الله. ومثله قاضي القضاة وشاهنشاه، كما نبه إليه وقرره الشيخ المجدد في كتاب التوحيد: باب ما جاء في التسمي بقاضي القضاة ونحوه. وأبي عبد الله هذا الثالث محمد بن الحسن الشيباني، وهو صاحب أبي حنيفة الثاني، ولهذا الإمام إمام المذهب وصاحباه أبو يوسف ومحمد بن الحسن. قال: وما يعتقدون في أصول الدين ويدينون رب العالمين. يعتقدونه أي عقيدة تقربوا بها إلى الله، ويدينون ديانة تدينوا بها وتعبدوا بها إليه. إذن ذكر هذه العقيدة على مذهب هؤلاء الأئمة الثلاثة، وهي مقبولة في الجملة، إلا في مواضع فيها تعميم ننبه عليها، وفيها بعضها مغالطة تصحح في موضعها إن شاء الله، لكن في الجملة متلقاة بالقبول. وقد اعتنى العلماء بها، حفظوها وشرحوها وحشوا عليها وعلقوا عليها، وكان من أجل شروحها وأنفعها
شرح العلامة علي بن أبي العز الدمشقي الحنفي، توفى عام 796، وهو شرح العقيدة الطحاوية، وهو صاحب الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية. وتميز هذا الشرح عن كثير من شروح الطحاوية المشتهرة بميزات أشير في العجالة إلى أهمها. أولا، أنه أخلى شرحه من البدع التي طفحت بالشروح الأخرى، فكثير من الشروح يشرحها على طريقة الماتريدية أو على طريقة الأشاعرة، وهذا شرحها على طريقة أهل السنة بالعناية بالأدلة في مصادرها، الكتاب والسنة والإجماع. الميزة الثانية أنه زين شرحه بتعليقات ونقول عن العلماء الكبار، ولهذا حفظ شرح العقيدة الطحاوية في مضامينه كلام المحققين من العلماء، وإن لم ينسبه إليهم، لأنه في زمنه كانت التهمة القول بقول السلف واعتقاد السلف، خصوصا ما يقرره شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن تيمية وتلميذه العلامة ابن رجب، وشيخ المصنف العلامة المفسر الحافظ ابن كثير بشيوخهم. الميزة الثالثة أنه أشار إلى المخالفين لأهل السنة فكشفهم وأبطل ما يزيفون به هذا الاعتقاد. نعم، نقول. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه. نعم. ولا إله غيره. نعم، نقول أي نعتقد في هذا الباب، وقوله نقول فيما ذكره ها هنا في الاعتقاد. نقول بتوفيق الله معتقدين، نقول معتقدين بتوفيق الله، لأن من لم يوفقه الله ويهده فلا قيمة له. معتقدين بتوفيق الله إن الله، إن مكسورة همزتها لأنها مقول القول. إن الله واحد لا شريك له ولا شيء يعجزه ولا إله غيره. هذا معنى كلمة التوحيد، وهي أول واجب على المكلفين. قال الله جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. قال الإمام البخاري في كتاب العلم: باب العلم قبل القول والعمل. قول الله جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. خالف في هذا جماهير المتكلمة، فاختلفوا في أول واجب على المكلف، فمن قائل إنه النظر، ومن قائل إنه القصد إلى النظر، ومن قائل إن أول واجب الشك لأنه الذي يوصل لليقين. والله جل وعلا قال: فاعلم، ما قال فانظر أو اقصد إلى النظر أو شك، قال اعلم أنه لا إله إلا الله. ولأن التوحيد فطري قبل أن تتغير فيه سلائق الناس وسلائق المكلفين. إن الله واحد لا شريك له، أي لا في ربوبيته، فهو المتفرد في الربوبية. وتوحيد الربوبية هو توحيد الله بأفعاله كالخلق والرزق والإحياء والإماتة والتدبير وغيرها. وتوحيد الإلهية وهو توحيد الله بأفعال المكلفين، أفعالهم العبادية، تخرج أفعالهم ماذا؟ غير العبادية من نوم وأكل وشرب ونكاح. فالعبادية كالصلاة واليقين والإخلاص والذبح والنذر والزكاة، أن تكون لله. توحيد الله أيضا لا شريك له في ذاته ولا في أسمائه ولا في صفاته، ولا شيء يعجزه، وما كان الله ليعجزه شيء في الأرض ولا في السماء.
لهذا صار ربا بتفرده بالربوبية، والعاجز لا يستحق الربوبية ولا شيء مثله، لأنه تمدح بذلك في قوله في آية الشورى في أوائلها: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقال جل وعلا: ولم يكن له كفوا أحد، أي مماثلا. وقوله جل وعلا: هل تعلم له سميا، أي من يساميه فيشابهه ويماثله. وقوله جل وعلا: فلا تجعلوا لله الأنداد، والأنداد بمعنى النظر والمثلى. ولا إله غيره، هذا معنى لا إله إلا الله. لا إله أي لا مألوه، معبود غيره جل وعلا. يتكلمون في آلهة يأله إلها مهموزة ولا غير مهموزة، مما لا كبير طائل تحت ذلك. فالمألوه هو المعبود، هو المعبود، لأن التأليه من التعظيم والحب. وقد بعث الله جل وعلا جميع الرسل، بعثهم بهذا. ولهذا في قصص الأنبياء التي ساقها ربي لنا في القرآن كل نبي يقول لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، أي ليس لكم معبود سواه سبحانه وتعالى. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما يريد. نعم. قديم بلا ابتداء، هذه من العبارات التي استلحظت على المصنف، لأنه القاعدة في أسماء الله الحسنى وصفاته العلى التوقيف، قاعدة التوقيف. القاعدة الثانية عدم المماثلة. القاعدة الثالثة عدم العلم بالكيفية. تسمى هذه بأسس توحيد الأسماء والصفات. والتوحيد عند السلف توحيدان: توحيد المعرفة والإثبات، فيشتمل توحيدي الربوبية والأسماء والصفات، وتوحيد القصد والطلب، ويسمى بالتوحيد الإرادي القصدي الطلبي، والأول يسمى التوحيد العلمي الخبري. ثم فصلوا أنواع التوحيد إلى ثلاثة على جهة التبيين والتبين: توحيد الله بالربوبية، وتوحيد الله بالإلهية بالعبادة، وتوحيد الله بالأسماء والصفات، وهو أن تؤمن بما سمى الله به نفسه أو سماه به رسوله صلى الله عليه وسلم، وما وصف الله به نفسه وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، إثباتا من غير تحريف، هذا واحد، ومن غير تكييف، هذا اثنين، ومن غير تعطيل، هذا ثلاثة، ومن غير تمثيل، هذا أربعة، على حد قوله جل وعلا: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. من غير تحريف، فلا تحرف أسماؤه الحسنى وصفاته العلى، كما درج على ذلك أهل التعطيل. ولا تكيف، أي بالعلم بكيفيتها وما هي عليه. ولا ينزل ولا بغير تكييف ولا تعريف ولا تعطيل. والتعطيل إفراغ الشيء عن معناه، كما قال جل وعلا: وبئر معطلة وقصر مشيد. البئر المعطلة والشيء المفرغة عن معناها، ما فيها ماء، هذا البئر المعطلة، وهي التي ليس عليها دلو يستقى منها، كحفرة مثل غيرها من الحفر، ومن غير تمثيل وهو التشبيه. والتعبير بالتمثيل أبلغ من التشبيه، لأنه الذي جاء في آية الشورى: ليس كمثله شيء. طيب، قوله قديم محل استلحاظ، ليس القديم من أسماء الله ولا من صفات الله، الذي من أسمائه الأول،
لأن معنى القديم المتقدم على غيره، وهذا أمر نسبي. لكن هل يخبر عن الله بأنه قديم؟ إذا اشتمل الخبر على معنى صحيح لا غلط فيه بوجه من الوجوه فيخبر به عن الله، والحالة هذه قديم بلا ابتداء أي لا بداية له، فهذا يخبر به عن الله. والقاعدة أن باب الأسماء والصفات باب توقيفي، وباب الخبر والإطلاق أوسع منه، فيخبر عن الله ويطلق عليه بكل معنى صحيح لكن بلا وصف وبلا تسمي. مثاله من الناس من يسمي الله بالموجود، وليس هناك دليل على هذا الاسم بتعيينه لله جل وعلا، ولهذا يقول عبد الموجود. من الناس من يسمي الله بالباقي، ليس من أسماء الله الباقي، لكن يخبر عن الله بأنه موجود ضد المعدوم، وباقي ضد الفاني، خبرا لا اسما ولا وصفا. والله نهانا عن الإلحاد في أسمائه، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها أي بهذه الأسماء، وذروا الذين يلحدون في أسمائه. من الإلحاد في أسماء الله أن تسمي الله بما لم يسمي به نفسه. مثلا الفلاسفة يسمون الله بالعلة الغائية أو علة الأفلاك، هذا إلحاد في أسماء الله. النصارى يسمون الله باسم الأب، جعلوا له ولدا، هذا إلحاد في أسماء الله. المتكلمون يسمون الله بالقديم والأزلي، وهذا إلحاد في أسماء الله، حيث سموا الله بما لم يسمي به نفسه أو يسميه به أعرف الخلق به عليه الصلاة والسلام. وأحسن من القديم اسم الله الأول الذي سمى الله به نفسه في أول سورة الحديد، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. فسر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الاسم: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس بعد فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وهو من أذكار النوم الذي خرجه مسلم في الصحيح. قوله دائم، القول في دائم كالقول في قديم، أن هذا يجوز إطلاقا على الله، لا أن يسمى الله بالقديم والدائم. ومن استمراء الناس لهذه الطريقة عند المتكلمين ينادون الله بالدائم. ولهذا من البدع المحدثة ما يفعل عند الخروج بالجنائز حمي لها إلى المقبرة من ترداد أهازيج وأدعية وأذكار، ومنها قولهم يا دايم، هو الدايم، ولا دايم غير الله، شيلنا شيله. هذا مبناها على طريقة هؤلاء المتكلمين الذي سموا الله بما لم يسمي به نفسه. دائم بلا انتهاء، أي أول ليس قبله شيء وآخر ليس بعده شيء، وأولى من الدائم والقديم الأول والآخر، كما جاء في القرآن وفي تفسير النبي صلى الله عليه وسلم. لا يفنى ولا يبيد، الله لا يلحقه فنى كما المخلوقات، ولا بياد أي انتهاء كما من شاء من خلقه، لكمال قدرته وكمال أبديته وبقائه سبحانه وتعالى. لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. فيها سجع، في هذه العقيدة سجع، لكنه سجع غير متكلف، والسجع غير المتكلف لا بأس به، فقد ورد في خطبه عليه الصلاة والسلام نحو من هذا. ما الممنوع المستقبح؟ السجع المتكلف، ولهذا جاء سجع كسجعة الكهان، وهو الكلام المصفوف المتكلف نثرا كان أو نظما، ولا يكون إلا ما يريد، في إثبات إرادة الله جل وعلا الشاملة لكل شيء. فإن الله جل وعلا قال فعال لما يريد، فقال إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
ولا يكون إلا ما يريد، أي لا يقع في الكون إلا ما أراده الله وقدره. لا يمكن أن يقع في كونه جل وعلا شيئا لم يرده، وإلا لكان وصفا له بالنقص والعجز، تعالى ربي عن ذلك علوا عظيما. والإرادة هنا ما هي؟ الإرادة العامة، ولها 4 مسميات. الإرادة العامة لأنها تعم الخلق كلهم، ويقال لها الإرادة الشاملة تشمل الكون كله، ويقال لها ثالثا الإرادة القدرية لأنها متعلقة بقضاء الله وقدره، ويقال لها رابعا الإرادة الكونية لأنها متعلقة بالكون. وهي الإرادة التي جاءت في الآيات التي سمعتموها، وجاءت في حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما خلق الله القلم قال: اكتب. قال: ربي وما أكتب؟ قال: اكتب مقادير كل شيء إلى أن تقوم الساعة. فجرى القلم بما هو كائن إلى قيام الساعة. هذا الذي أراده جل وعلا، فقام ذلك على الإيمان بالقضاء والقدر، أحد أركان الإيمان ال6 الذي نوه الله عنه بأن أعاد الفعل المضارع مع القدر في الإيمان. فلما سأل جبريل نبينا صلى الله عليه وسلم عن الإيمان قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره حلوه ومره من الله تعالى. والإيمان بالقدر إيمان بقدر الله كله، ترتب على 4 مراتب تميز بها وفارق بها أهل السنة سائر أهل الأهواء والبدع. المرتبة الأولى الإيمان بعلم الله السابق بكل شيء قبل وقوعه، فكل شيء يقع فإنه سبق في علم الله ذلك الشيء، علمه الله. في هذا الموضع في مناظرة الإمام أحمد لرؤوس المعتزلة في حضرة المعتصم بالله، ناظروه فسألهم الإمام أحمد: الله يعلم ولا ما يعلم؟ فحادوا عن الجواب، قالوا: إن الله لا يجهل. فأبوا أن يجيبوا حتى ألجأهم فقالوا: إن الله يعلم. قال: فالقرآن من علم الله، هل يكون علم الله مخلوق؟ فقال له المعتصم: أين ذلك في كتاب الله؟ قال: لأن الله يقول: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. فقال جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن إيش؟ علم القرآن. فمن قال إن القرآن مخلوق جعل علم الله مخلوقا وكفر. وهذه لم تزل فيهم قذى في عيونهم وشجا في نحورهم، حتى اشتدوا عليه جلدا وسجنا وضربا. ولكنها سنة الله الماضية في الابتلاء. ألف لام ميم: حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. نستجير بالله من ذلك. المرتبة الثانية مرتبة الكتابة، كل شيء مقدر فقد كتبه الله في اللوح المحفوظ. متى كتبه؟ لما أمر القلم أن يجري بكل ما هو كائن إلى قيام الساعة. ودل على المرتبتين قول الله جل وعلا في سورة الحج: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. فدل على المرتبتين: ألم تعلم أن الله يعلم، وهي مرتبة العلم، إن ذلك في كتاب وهو اللوح المحفوظ. المرتبة الثالثة أن كل شيء مقدر فإن الله شاءه وأراده، ما يمكن يقع في ملكه ما لم يرده، فعال لما يريد، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. وأنه جل وعلا ما يمكن أن يقع شيء إلا بمشيئته، والمشيئة
هنا بمعنى الإرادة العامة، لا تأتي المشيئة بمعنى الإرادة الخاصة. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. المرتبة الرابعة الخلق، كل شيء مقدر فالله خالقه، لعموم قوله جل وعلا في غير ما آية: الله خالق كل شيء. في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله خالق كل صانع وصنعته. هذه الأربع يستتم بها الإيمان بالقضاء والقدر. يقابلها الإرادة ماذا؟ الإرادة الخاصة، لأنها تخص المكلفين. والإرادة الشرعية هذا اسمها الثاني، لأنها تتعلق بالشرع، تلك الكونية وهذه الشرعية. والإرادة الأمرية هذا الاسم الثالث، لأنها تتعلق بالأوامر والنواهي. والإرادة الشرعية لأنها تتعلق بشرع الله. إذن إرادة خاصة ودينية تتعلق بدين الله، وشرعية تتعلق بشرعه، وأمرية تتعلق بأوامره. وهي كل إرادة في القرآن بمعنى يحب. الأولى كل إرادة في القرآن بمعنى يقدر. قال الله جل وعلا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الإرادة هنا وش؟ الدينية ولا الكونية؟ ضع بدل يريد يقدر. شوف، يستقيم المعنى ولا ما يستقيم؟ ما يستقيم. ضع بدل يريد يحب، يستقيم المعنى، أن الله يحب بكم اليسر ولا يحب لكم العسر. ومثلها قول الله جل وعلا: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، أي يحب ذلك. طيب، في قول الله جل وعلا: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. الإرادة هنا الكونية ولا الدينية؟ أنت يا ولدي؟ أي أنا ما أعيد، أنا ماشي قدام، ما أعرف الري وسبشرك. حضر قلبك معي. يا ولدي أنت القدرية. ليه؟ إيه وش تقول؟ ليه؟ إن أريد واحد. وش تقول سلمك الله؟ قدرية. لماذا؟ الشرعية. ما شاء الله عليك. ليه؟ غلط. ليست لا إرادة شرعية ولا كونية. لماذا؟ أحسنت، لأنها إرادة شعيب عليه السلام، وحنا كلامنا وبحثنا في إرادة من؟ الله. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. طيب، في قوله جل وعلا: وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، كذلك إرادة شعيب تتمتها: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. فهذه إرادة غير الله جل وعلا. ذكروا فروقا كثيرة بين الإرادتين الشرعية والكونية، أوصلناها إلى 9 فروق، مقامها في غير هذا المقام إن شاء الله. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. نعم، لا تبلغه الأوهام، لا تبلغه الأوهام، لا تبلغه الأفهام، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. هذا نفي، والأصل في النفي كالإثبات، لا ننفي عن الله إلا ما نفاه عن نفسه. فإن تزيدنا بالنفي ما لم ينفه الله عن نفسه وقعنا في البدعة. ولهذا المتكلمون من أهل الانحراف في هذا الباب من المعطلة يصفون الله بالسلوب، وهو النفي، لا داخل العالم ولا خارجه ولا فوق ولا تحت ولا مماس ولا محايث ولا جسم ولا جوهر ولا عرض، كما تجدونها في مختصراتهم
وفي مطولاتهم وفي بحوثهم في العقيدة. إنما ينفى عن الله ما نفاه عن نفسه وما نفاه عنه رسله عليهم الصلاة والسلام أعرف الخلق به. لا تدركه إيش؟ الأفهام، جمع فهم. مهما بلغ فهم الفاهم لن يدرك لله إدراكا، لن يحيط به، فنفى الإدراك. ولا تبلغه الأوهام، لا يصل الوهم إلى كنه ذاته فضلا عن أفعاله وأسمائه سبحانه وتعالى، لأنه فوق ذلك. ولا يشبه الأنام، الله متفرد لا شبيه له. قال جل وعلا في الآيات الأربع: ليس كمثله شيء. تجدون في بعض كتب التفسير وش يقولون؟ إن الكاف هنا زائدة للصلة، ما في كلام الله شيء زائد. لكن هذا من أثر المتكلمين المنحرفين في كلام الله على العلوم الأخرى في التفسير وغيرها. حتى عند أهل اللغة ليس كمثله شيء، فالكاف هنا فائدتها للتأكيد بنفي المماثلة، ليست زائدة للصلة كما يقولون. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قال جل وعلا: هل تعلم له سميا؟ استفهام خرج مخرج ماذا؟ الإنكار، أي لا سمي له. والسمي المماثل، المشابه. وقال جل وعلا: فلا تجعلوا لله الأنداد، أي النظراء والمثلاء، لتفرده سبحانه بأنه لا شيء مثله. وقال في آية الإخلاص في آخرها: ولم يكن له إيش؟ كفوا، أي لا أحد يكافئه، يماثله، يشابهه، يساميه، يعادله جل وعلا. وقلنا إن الأسس التي يقوم عليها توحيد الأسماء والصفات ثلاثة. الأساس الأول التوقيف، فلا نسمي الله ولا نصفه إلا بما سمى به نفسه أو سماه به رسوله، يعني ما جاء في الكتاب والسنة، ولا يوصف إلا بما جاء في الكتاب والسنة. هذا التوقيف، لا نخترع لله أسماء وصفات من عندنا. طيب، الأساس الثاني نفي المشابهة، لا يماثل الله شيء، ويعبرون بالمماثلة. لماذا؟ لأنه الذي جاء في القرآن ليس كمثله شيء. ويقول إن نفي التمثيل أبلغ من نفي محض التشبيه، لأن التمثيل يشمل التشبيه وزيادة. طيب، الأساس الثالث نفي العلم بالكيفية، وهي مشمولة في قوله فيما جاء في اعتقاد السلف كما ذكره شيخ الإسلام أبو العباس في الواسطية: والإيمان بأسماء الله وصفاته إيمان بما سمى الله به نفسه وسماه به رسوله ووصف به نفسه ووصفه به رسوله من غير تحريف ولا تكييف، من غير تعطيل ولا تمثيل. طيب، التمثيل يقسمونه إلى قسمين، وهذه التقسيمات فائدتها يا أخواني في العلم أنها تقرب المعنى وتؤصله حتى ما يتشتت. ولهذا يعدون براعة العالم في التقسيمات حتى يكون تصوره للعلم تصورا صحيحا. وهذا ما برع به العلماء لما متنوا لكم المتون واختصروا لكم المختصرات، قطعوا عنكم كثيرا من العناء والتعب حتى يجمع طالب العلم همته وجهده في تفهم هذه المتون والمناظيم الممتنة. قالوا في التمثيل ينقسم إلى قسمين: الأول تمثيل الخالق بالمخلوق، وهذا المنفي في الأسماء والصفات، فليس ذات الله كذات المخلوقين، ولا صفاته كصفاتهم، ولا أسماؤه كأسمائهم، ولا أفعاله جل وعلا كأفعالهم. وإن اشتركت في اللفظ، فإن الاشتراك في اللفظ ليس هو الاشتراك اللفظي فقط، بل الاشتراك المعنوي، يسمى بالمتواطئ. اشتركوا في اللفظ وفي أصل المعنى. مثلا
الله جل وعلا أثبت أن له سمع. ما السمع؟ إدراك المسموعات، وأثبت للمخلوق سمعا، لكن ليس السمع كالسمع. المخلوق البعيد ما يسمعه، وإن كان هو أطرم لو تصرخ عليه بالميكروفون ما سمعك، لكن ربي جل وعلا وهو في علوه يسمع كل شيء، لا يخفى عليه صوت من صوت، ولا كلام من كلام، ولا لغة من لغة. لماذا؟ لأن سمعه لا يشبه سمع المخلوقين. إذا ما المقترن بينهما؟ مشترك معنوي في السمع يخرج المشترك اللفظي، كما يقال في العين. العين تطلق على العين الباصرة والعين الجاسوسة والعين عين الماء، هل بينها مشترك؟ فقط في اللفظ، أما المعاني متباينة أعظم التباين. أما في أسماء الله وصفاته، في ما سمى الله به نفسه وسمى غيره، فهذا من باب المشترك المعنوي. تشبيه الخالق بالمخلوق، وهذا فيه نقص للخالق وفيه تعظيم للمخلوق، وهو كفر. النوع الثاني تشبيه المخلوق بالخالق، في أن يعطى المخلوق ما للخالق من الخصائص، كالقدرة العظيمة الشاملة، كعلم الغيب، وهذا يقع عند من يغلون في الصالحين، وفي غيرهم يجعلون لهم خصائص الإلهية لما شبهوا المخلوق بالخالق، وكلاهما قبيحان وكلاهما كفران. وفي هذا ينقل السلف قول نعيم ابن حماد الخزاعي، هذا القول الذي عليه مشكاة النبوة: من شبه الله بخلقه فقد كفر، ومن جحد ما وصف الله به نفسه فقد كفر، وليس ما وصف الله به نفسه تشبيه. هذا في قوله رحمه الله: ولا شيء مثله. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. نعم، يمجد الله جل وعلا بما له من الكمال. قال: خالق بلا حاجة، خلق الخلق من غير أن يكون محتاجا إليهم، بل هو الغني عنهم وهم المحتاجون الفقراء إليه، ولهذا هو جل وعلا على كل شيء قدير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. فالله خالق بلا حاجة، وليس معنى أنه خالق بلا حاجة أنه خالق بلا حكمة، فإن هذا العبث، والله جل وعلا بريء منه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. فالله خالق بلا حاجة يعني من غير احتياجه للمخلوقين، بل الخلق محتاج إليه. حتى العرش وهو أعظم المخلوقات الله لا يحتاج إليه، بل العرش مفتقر إلى الله سبحانه وتعالى. خالق بلا حاجة، باعث بلا مشقة، يبعثهم بعد خلقهم بعد موتهم بلا مشقة، لأنه يعيد الخلق كما بدأه أول مرة، وهو أهون عليه سبحانه وتعالى، لا يلحقه ببعثهم بعد إهلاكهم وإماتتهم مشقة. مميت بلا بلا مخافة، يميت من شاء من غير أن يخاف. مميت بلا مخافة، أي لا خوفا منه قبل إماتته ولا خوفا منه بعد بعثه، لا خوف من ذات هذا الميت ولا من افتقار الدنيا إليه. خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة. الله يرزق من شاء ويرزق خلقه، جنهم وإنسهم دوابهم جامدهم، بلا مؤونة،
أي بلا تعب وكلفة. طلب الرزق يحتاج إلى مؤونة وجهد وتعب، ربي جل وعلا يرزق بلا مؤونة، رازق. أما الاسم من أسمائه فهو الرزاق، كما قال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. باعث بلا مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة سبحانه وتعالى. هذا من باب الإخبار عن الله بالمعنى الصحيح. طيب، حنا قلنا أن أسماء الله وصفاته مبناها على 3 أسس: التوقيف، وإيش؟ ونفي المماثلة، نفي العلم الكيفية. طيب، عند العلماء قاعدة متعلقة بالتوقيف. لما كانت أسماء الله الحسنى وصفاته العلى مبناها على التوقيف، ما علاقة الخبر بهذا الأصل؟ قالوا إن باب الخبر والإطلاق أوسع من باب الوصف والتسمي. أعيدها مرة أخرى يا أخواني: باب الخبر والإطلاق على الله أوسع من باب الوصف والتسمي. كيف ذلك؟ الوصف والتسمي مبناه على التوقيف، فلا يمكن أن نسمي الله باسم أو نصفه بصفة إلا جاءت في الكتاب والسنة. أما باب الخبر نخبر عن الله ونطلق عليه كل معنى صحيح جاء في الكتاب والسنة أو لم يأتي، لكن لا ندعوه بهذا الإطلاق ولا نتمدحه به من باب التعبد. مثاله الشيء. يطلق على الله شيء؟ الجواب نعم. ففي أول الأنعام: قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. لكن هل يسمى الله بالشيء؟ هل تسمي ولدك عبد الشيء؟ تقول يا شيء اغفر لي؟ لا، لأن هذا من باب الإطلاق والخبر لا من باب الوصف والتسمي. مثاله ما جاء في الصحيحين في قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا شخص أغير من الله. فهل من أسماء الله الشخص؟ الجواب لا، ولا يتعبد به عبد الشخص أو يدعى به يا شخص اغفر لي، لكن يخبر عن الله بأنه الشخص. كذلك موجود، يخبر عن الله بأنه موجود، لكن لا يوصف ولا يسمى به. وقاعدة الخبر أنه يخبر عن الله بكل معنى صحيح خبرا وإطلاقا، لا وصفا وتسميا، لا وصف ولا تسمي. نعم. وش تقول سلمك الله؟ أي نقراها يعني من النسخة اللي معكم؟ لعلها زين. سم؟ لعلها أفضل شيخ، ما نسختها موحدة. كلكم وحدة أنتم؟ نسختكم كلها واحدة؟ يا زين، ما يخالف، أجل نستقيم عليها. سم؟ مميت لا يقال من أسماء الله المميت. اصبر، لا يقال من أسماء الله المميت، لكن يخبر عن الله بأنه مميت، وهذا القيد للتنزيه له، فإن المخلوق يميت غيره مخافة منه أو مخافة من عدم قدرته على بعثه وإحيائه. الله جل وعلا لا يعجزه لا هذا ابتداء ولا هذا انتهاء، فهذا يطلق عليه باب الخبر. قديم نبهنا عليه لأنه يطلق المتكلمون على الله اسم القديم، وهذا كثير في مختصراتهم، يسمونه بالقديم وبالأزلي وبالأبدي، وكلها لم تأتي في التوقيف. نعم. في شيء الإخوان؟ أحد عنده شيء؟ سم. نعم، ما هو بالأفضل، هذا الواجب أن نسمي الله بما سمى به نفسه، الأول والآخر.
ولهذا معنى الأول والآخر والظاهر والباطن هو ما فسرها به النبي صلى الله عليه وسلم في حديث النوم: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر أي العالي فليس فوقك شيء، وأنت الباطن أي القريب فليس دونك شيء. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبله من صفاته. نعم، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه. ربي جل وعلا متصف بالعلم والحياة والقدرة حتى قبل إيجاد الخلق. إذن لم يستفد اسم الخالق من المخلوقين، وإنما موصوف بهذه الصفة قبل خلق المخلوقات. ما زال بصفاته قديما أي لأن صفات الله ملازمة لذاته قبل خلقه. لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، يعني ما استفاد اسم الخالق بعد خلق الخلق، ما استفاد اسم العالي بعد علوه عليهم، ما استفاد اسم الكريم بعد تكرمه عليهم. هو كريم وعالي وأعلى قبل خلق الخلق. ولهذا قال بعدها: وكما كان بصفاته أزلية أي بالقديم كذلك هو عليها أبدية، لأن خلق المخلوقات وإيجادهم لم يزد في أسماء الله وصفاته شيئا لم يكن عند الله قبل. نعم. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وكما كان بصفاته أزلية كذلك لا يزال عليها أبديا. نعم، كما كان الله جل وعلا بصفاته أزليا أي متصف بها في الأزل في القدم قبل خلقهم، كذلك لا يزال عليها أبديا أي متصفا بها وإن زال الخلق بالفناء، والفناء الموت، وستفنى المخلوقات كلها إلا ما كتب الله في تقديره أنها لا تفنى. نظمها الناظم بقوله: 8 حكم البقاء يعمها من الخلق والباقون في حيز العدم، أي يعدمون قبل أن يبعثوا: جنة ونار أرواح عجب عرش وكرسي كذا اللوح والقلم. هذه 8 لا تفنى، كذلك لا يزال عليها أبديا أي متصف بصفاته التي لم يستفدها من وجود المخلوقات الذين خلقهم وأوجدهم. نعم. ليس بعد. أحسن الله إليكم. ليس منذ خلق الخلق استفاد اسم الخالق. ليس منذ كذا عندك؟ نعم. أنا محفوظي: ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداثه البرية استفاد اسم البارئ. له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الإلهية ولا مألوه. هذه الكلمات اليسيرة يعني محتملة. ليس بعد عندك ولا إيش؟ ليس منذ. ليس منذ أي من وقت خلق الخلق صار الله من أسمائه أنه خالق. هو خالق قبل أن يوجد غيره من المخلوقات. ولا بإحداث البرية. البرية المخلوقات، لأن الله برأها، أنشأها من عدم، وبرأها نشأها ورباها بالنعم وأبدعها. ولا بإحداث البرية استفاد اسم البارئ، فالله من أسمائه الحسنى البارئ والخالق. وفي آخر الحشر: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن إيش؟ العزيز المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ، فله الأسماء الحسنى هذه وإن لم يحصل ما تحتها من موجبها. الصانع ما يسمى صانعا حتى يكون له صنعة يصنعها، ولهذا مما يسمي المتكلمون الله بالصانع، وليس من أسمائه الحسنى الصانع، لكن يجوز أن يخبر به عن الله
في صحيح مسلم: إن الله خالق كل صانع وصنعته. نعم. أحسن الله إليكم. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. نعم. كما أنه محيي الموتى استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، بل قبل الخلق حتى يميتهم، كذلك استحق اسم إيش؟ الخالق قبل إنشائهم، فالله خالق قبل أن ينشئ المخلوقات، لأنه على هذه الصفات والأفعال أزلا وأبدا. كما أنه استحق اسم الخالق قبل إنشائه، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأن الله على كل شيء قدير. الله جل وعلا قدير على كل شيء، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، ولهذا تمدح في غير ما آية: إنه على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. وفي العنكبوت: وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. فكل شيء الله عليه قدير، وكل أمر عليه يسير، أي ليس بالعسير، أمره هين، الأمر عليه هين لكمال قدرته وعظمته وقوته، وكل أمر عليه يسير. وقال: وكل شيء إليه فقير، مفتقر إلى الله، لأن الله مستغن عنه. وفي قوله: يا أيها الناس وأنتم الفقراء، عبر بالناس ويدخل فيهم كل ما أعظم من الناس وأردى من الناس. فالسماوات السبع مفتقرة إلى الله، لأنه خالقها ومنشئها. أعظم من السماوات السبع الكرسي موضع القدمين، مفتقر إلى الله. أعظم من الكرسي العرش، مفتقر إلى الله. كل شيء إليه فقير، مفتقر إليه، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى إيش؟ إلى شيء، أي لا يفتقر ولا يتوقف على شيء من الأشياء، مستغن عنها، هو الغني سبحانه، وهذا من أسمائه يدل على استغنائه عن جميع خلقه أو عن أحد غيره. ثم قال: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هذه الآية تتكرر في متون أهل السنة وفي مناظيمهم وفي أصولهم، لأنها آية فاذة جامعة. ليس كمثله شيء رد على من؟ على المشبهة الممثلة. وهو السميع البصير رد على المعطلة المحرفة. فنفى أن يماثله شيء، وأثبت أن له سمعا وبصرا يليقان بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى. نقف عند هذا الموضع ونفتح المجال للإخوان كان عندهم فيها شيء فيما سبق. نعم، في شيء الإخوان؟ سم. نعم، الفرق بينهما فرق لفظي، ولا في المعنى واحد. الخالق أوجد الشيء من عدم، البارئ أحسن في إيجاده وإتقانه، برأه. يجتمعان في معنى عام وهو الإيجاد بعد العدم، ويفترقان في دقائق ذلك وتفاصيله. أي نعم، الأسماء الحسنى والصفات العلى بينها اشتراكات. نعم. نعم، في شيء الأخوان؟ سم. أي، هل جميع ما يخبر به عن الله إيش؟ لا يدعى به، لا يدعى إلا بما ثبت، لكن قد يمجد بشيء يخبر به، مثل ما تسمعون في دعاء القانتين: يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. هذا خبر صحيح يمدح به، لكن لا
يتقرب إلى الله بهذا اللفظ من جهة أن يسمى ويوصف الله به. والقاعدة في الإخبار عن الله الحق أن كل معنى صحيح تخبر به عن الله جل وعلا. ويرتبط بهذه مسألة الأقيسة الثلاثة، ذكرنا نبدأ بها إن شاء الله في درسنا العصر. الأقيسة الثلاثة لأنها متعلقة بآية الشورى. نعم تفضل. ها؟ أي إن الله أي لا أعلم ورود اسم منفي عن الله، وإنما الذي ورد نفي الصفات القبيحة عن الله. أما الاسم فكلها محل الإثبات، وبيأتينا أن الأسماء جاء في إثباتها الإجمال والتفصيل، والنفي جاء فيه الإجمال والتفصيل، وإن كان هذا شيء أرقى لأنه يمركم في التدمرية في الجهات الأربع، والطحاوية والواسطية متنان، وكذلك اللمعة متون أقل من المتون التي هي أعمق منها. والذين سموا الله بالسلوب جنس المعطلة، لا يسمون الله باسم، كلها سلوب نفي، لا داخل العالم، لا فوق، لا تحت، لا جوهر، لا عرض، لا حيز، لا حد، لا لا لا. بل في الإرشاد للجويني كرر اللاءات حوالي 15 مرة، يقول هذا كتاب عقيدة، الله يخالف على المسلمين. نعم سم. ليس مقارب له، ولكنه أولى منه، لأنه الذي سمى الله به نفسه. ولهذا لا يستعاض عن أسماء الله الحسنى إلى أسماء أحدثها من أحدثها فيسمون الله بها أو يصفونه بها. أي نعم. الدليل على أنه في باب الإخبار يخبر عن الله بكل معنى حق قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا أحد أحب إليه المدح من الله، من أجل ذلك أثنى على نفسه. يؤخذ منه أن كل معنى صحيح يخبر به عن الله ثناء عليه. أي نعم. سم. أي هي الإرادة الدينية، هي الأمرية، هي الخاصة، هي الشرعية، 4 مسميات لشيء واحد. وتلك الأربعة الأولى وش هي؟ الإرادة العامة والكونية والقدرية والشاملة، 4 أسماء لمسمى واحد. نعم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.